سلام حبابي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى الف خير وبصحه جيده يا ربي. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم قريشلات كيجيو غزالين ومكونات بساط. كاين اللي كيقول لهم قراشل، كاين اللي كيقول لهم كراس، كل واحد واش كيسميوهم. ما كتشوفوا كيجيو شاش وبمكونات بساط كيتواجدوا في اي دار، بس احيانا وجدهم لوليداتكم الفطور الكوتاي، ديهم معهم مثلا وليدات المدرسة. على بركة الله غادي نبدا معكم المقادير. غادي نحتاجو 3 ديال الكيسان ديال الحليب دافي ما يعادل تقريبا نص لتر د الحليب. نص لتر د الحليب كيشرب منه شويه، اما باش تزيدو زيد. المهم 3 ديال الكيسان ديال العنبه ديال الحليب، او كاس ديال سنيده، دائما كنعبرو بكاس ديال العنبه، او كنديرو معلقه كبيره ديال الخميره. على عندكم خميره فوريه ما كاش كتزيدوا شويه على المعلقه الكبيره ديال الخميره ديال الخبز معجونه. كما كتشوفوا كنحركو غير بالضرب اليدوي المكونات ديالنا، كنغطيوه كنخليوه يختمر ما بين 10 دقائق حتى 15 دقيقه. المهم نتوما تشوفوا بان الحليب ديالكم والخميره والسنيده تفاعلت وخمرات، كتزيدوا مكونات اخرى كما كتشوفوا. واش عندي السلوفان درت بلاستيك نقيه صافي. هنا كما كتشوفوا المكونات ديالو اختمروا، كتشوفوا اختمروا، كتزيدوا المكونات الاخرى. حركت المكونات ديالي مزيان، كتزيدوا كاس ديال العنبه ديال الزيت، وكتزيدوا النافع على حسب الذوق. انا ديك الكميه اللي كانت عندي متواجده درتها. كتزيدوا شويه د الملحه، وجوج بيضات، دائما البيض كتوضعوه في واحد الاناء عاد، كتوضعوه في الاناء اللي عندكم فيه الخليط. يقدر البيض كتوجدوه تلقاوه يعني طايح فيه شي حاجه، المهم كديروه في واحد الزليفه وعاد كديروه في الاناء. كما كتشوفوا كنخلطوا المكونات ديالنا حتى كيتجانسوا. يعني ساهلين، كيجيو ساهلين وسريعين. شنو اللي كياخذ لك الوقت هو التخمار، يعني كتخليهم يخمروا في الاول، كتخليو الحليب والخميره وسنيده يتخمروا، والمره الثانيه هاد المكونات اللي غنكمل معكم غتخليوهم يخمروا. يعني هادشي اللي كياخذ الوقت. كما كتشوفوا زدت واحد 2 فاني، ساشيات د الفاني، واحد 2 خمارات بفئه 8 غرام، يعني 16 غرام. كيف ما قلت لكم يعني ما فيهمش الوقت ولا الدليك ولا الجمال، تحتاجوا غير ضرب يدوي هكايا، ولا مثلا عندكم شي معلقه كبيره ديال الخشي، ما عندكمش لا ما عندكمش ضرب يدوي وكتجمعوه بها، يعني ما كيحتاجش تماره. كما كتشوفوا درت الخمارات وزدت كاس اونص ديال العنبه ديال الطحين فرز الممتاز، وكنخلطو حتى ما يبقى لناش داك الحبيبات ديال الطحين.
هانتوما كما كتشوفوا داك الحبيبات ما بقاوش. تسمحوا لي تليفوني صونا. كما كتشوفوا هنايا نديروها تخمر من 10 حتى ل 15 دقيقه وغادي نرجعوا عاوتاني. عفوا سمحوا لي. كما كتشوفوا هنايا المكونات ديالي خمروا من 10 حتى ل 15 دقيقه. طلعتوا عليها من مور 15 دقيقه ولقيتوها يعني مازال. خليوها تزيد تخمر يعني على نتوما عندكم ميزانكم على حسب نوعيه الخميره اللي دايرين وعلى حسب الجو. كما كتشوفوا هنايا بقيت كنزيد الطحين بشويه بشويه وكنخلط بالضراب اليدوي. نتوما كما كتشوفوا كنبقى نزيد وكنحرك يعني ما غاديش يعني تاخد لكم وقت في التليك ولا تماره انكم تلقوا يعني كرا ساهلين وسريعين. يعني توجدوهم لوليداتكم يديوهم للكوتاي المدرسه. تحتاجهم الضياف اللي عندكم نتوما الفطور الغدا الغدا عفوا الكوتاي يعني كتحتاجوهم سريعين. ما كاينش اللي ما كيحمقش على القراش الكراس راه كلشي كيبغيهم. كنقلبوا دائما على شي وصفه اللي تكون كما كتشوفوا هنايا كملت الطحين كيتهز ليكم بالعبر تقريبا كيلو وحيت منه تقريبا نص كاس يعني على حسب النوعيه ديال الطحين. هو القراش اللي كيتهز هاد المكونات اللي عطيتكم كيتهز فيهم كيلو. هنا كما كتشوفوا خليتها تخمر ضروري تخليوها حتى يتضاعف الحجم ديال العجينه ديالكم. هنا فرقتها على جوج خليت نص في الاناء وجيت هنايا درت زليفه فيها الزيت ودهنت اللاطه ديالي اللي غادي نصيفطها للفران وبقيت كنكور كويرات صغار على حسب نتوما قداش بغيتوهم. يعني على حسب قداش بغيتوهم نتوما. كنتمنى يكون الشرح ديالي واضح الصراحه دائما كنبغي نشارك معكم فيديوهات من كاع التفاصيل كما كنقولوا من أ حتى لزاد. ما كيعجبنيش نوريكم داكشي متسرع لا انا عجنت هي كي جات لا. كنبغي يعني يكون فيديوهاتي واضحين. هنا كما كتشوفوا كورت درت الكراس ديالي كاملين في اللاطه ودرت عليهم واحد المنديل وخليتهم يخمروا يضاعفوا شويه الحجم ديالهم. هنا كما كتشوفوا كيفاش كيخمروا ليا شويه كنجيب غير الصباع ديال يديا وكنبرك على الكويرات من الوسط غير من الوسط ما تبركوش عليهم من الجناب. حيت المهم عندنا هو داك ان الكراس ديالنا فاش كنبركو عليهم من الوسط بصباع يدينا كيجيوش مدقسين وكيعطيونا داك الزياده ديالهم كتخرج في الجناب يعني كتجي شويه كبيره كتجيش مدقسه. هنايا عندي دايره البيض ونسكافي يعني ديروا بيضه كامله ماشي غير الصفر مثلا ولا لا بيضه كامله مع نص صغيره ولا نص معلقه ديال نسكافي. ضربوهم مزيان وكدهنوا بهم. اللي بغى يزيد الخل يزيدو مع نسكافيه والبيض. انا كنتفادى الخل حيت عندي حساسيه منه وانتوما يعني اللي كيبغي
اللي ما عندوش مشكل ولا حساسيه منه يزيدو. كما كتشوفوا هنا دهنت الكراس ديالي وزينتهم بالسلجلان كيما كتشوفوا. صراحه كنتمنى تجربوهم وتردوا عليا في التعاليق، وكنتمنى ما تنساونيش من لي جيم وتعاليقكم الزوينه والبارطاج للقناه، وتخليو لي واحد باش تشجعوني. صلاح النبي كما كتشوفوا هنايا الكراس جاو رائعين، كتشوفوا التحميره يعني غزاله تحمروا من كاع الجوانب حتى من التحت كما كتشوفوا جاو فشفشين رطبين كيحمقوا الصراحه الله، يعني جاو غزالين كما كتشوفوا. العجينه جات كما كنشوفوا مرمله من الداخل بسرعه. كنتمنى تجربوهم وتردوا عليا الخبر.